هذا الاعلان هذا اللي توصلنا به اليوم من القنصليه العامة للمملكة المغربية بالميريا، فالدفعه الاولى ديال هاد الطلبات ديال حسن السيرة بال apostille ديالها راه وجدوا ديك حسن السيرات. يعني استغرقات، شحال استغرقوا ديال الوقت؟ 11 فبراير 23 تقريبا، كاين واحد 10 ايام تما 12 يوم. اذا بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاخوان، الاخوات، متتبعي الصفحة والقناه، بداية اسبوع موفقه، نتمنى الكل يكون بخير وعلى خير. تحياتي. كما تقاسمنا معكم في الايام السابقة بان الاجراءات ديال apostille ديال حسن السيرة غادي يبقى يدار في القنصليات المغربية هنا باسبانيا، وهذا الاجراء هذه قامت به جميع القنصليات اللي كاينين هنا في اسبانيا. اليوم توصلت بواحد الاعلان، اعلان غادي نتقاسموا معكم، اللي هو اعلان جد مهم وصلني من القنصليه المغربية المملكة المغربية هنا بالميريا. كما تشوفوا، غادي نقرا عليكم. فالدفعه الاولى ديال هاد الطلبات ديال حسن السيرة بال apostille ديالها، فغادي نقرا عليكم هذا الاعلان اللي توصلنا به اليوم 23 فبراير 2026. تعلن القنصليه العامة للمملكة المغربية بالميريا الى علم كافة مرتفقيها الذين تقدموا بطلب الحصول على شهادة حسن السيرة لدى مصالحها يومي الأربعاء 11 فبراير 2026 والخميس 12 فبراير 2026 أنهم يمكنهم الشروع في سحب هذه الشواهد ابتداء من اليوم الاثنين 23 فبراير 2026، ويتم تسليم الشواهد بحضور المعني بالأمر شخصيا، مع ضرورة الادلاء بوصل إيداع الطلب وبطاقة التعريف الوطنية دون الحاجة لأخذ موعد مسبق. ملحوظة: المرجو من جميع المرتفقين الراغبين في الحصول على معلومات أو تقديم استفسارات إرسال طلباتهم عبر البريد الإلكتروني اللي كاين في الموقع ديال sega.almeria@maespañacdcasa.gov.ma مرفوقا برقم بطاقتهم الوطنيه. هذا الاعلان هذا اللي توصلنا به اليوم من القنصليه العامة للمملكة المغربية بالميريا، تيقول لك الناس، بالشعبويه دابا نهضروا، الناس اللي دفعوا الطلب ديال القنصليه بال apostille نهار الاربعاء 11 فبراير 2026 والخميس 12 فبراير 2026، راه جاو ديك الحسن السيرات بال apostille ديالهم، راه وجدوا، راه اليوم 2 23 فبراير 2026 راه وجدوا ديك حسن السيرات. يعني استغرقات، شحال استغرقوا ديال الوقت؟ 11 فبراير 23 تقريبا، كاين واحد 10 ايام تما 12 يوم. لذلك اللي كان دافع شي حسن السيرة في القنصليه ديال الميريا بالتاريخ 11 شهر فبراير هذا الشهر هذا، ولا 12 كان الاربعاء ديك الساعة ولا الخميس 12 فبراير، راه وجدوا، يمشي للقنصليه، يدي معاه التوصيل ديال الطلب ديالو، يدي معاه بطاقة التعريف ديالو، وبلا cita بلا والو يمشي ويعطيوه حسن السيره. هادو اجراءات جد ايجابيه، ما تتعطلش حسن السيره. الناس اللي تطلبوها تما، ها انتم كما تشوفوا. وهذا الشيء هذا ما تجيبوش انا من راسي، هذا الاعلان توصلنا به مع القنصل العام ديال القنصليه العامة للمملكة المغربية بالميريا، لان تشوف هي منابر اعلامية اللي عندها صدى هنايا وتتقاسموا معنا هذا الشيء باش تقاسموا مع خوتنا المهاجرين مغاربة اسبانيا اللي مقيمين هنا بالميريا، منطقة غرناطة من طبيعة الحال، لان غرناطة هي تابعه القنصليه ديال الميريا. هذا ما كان، تحياتي لكم وبداية اسبوع موفقة للجميع. نتمنى لكم التوفيق، واي جديد غادي نتقاسموا معكم. هذا فيديو قصير، دائما توعدكم اي شي حاجة معلومة اللي تتعلق بالوراق بالهجرة نتقاسمها معكم. تحياتي للجميع وشكرا للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موعدنا في برنامج لدى شمال المهاجر واخر المستجدات. السلام عليكم.